بنحاول دايما نتفاعل مع الأندية الشعبية ومع الأندية الكبيرة اللي ليها اسم تاريخ. يعني نادي المنصورة، فين نادي المنصورة؟ واحد من الأندية اللي ليها شعبية. ومدينة المنصورة أو محافظة الدقهلية دي فيها كام؟ 9 مليون مواطن. الشرقية نفس القصة، دمنهور، طنطا، بلدية المحلة، الترسانة، الأولمبي في اسكندرية. أندية كثيرة جدا الحقيقة لها شعبية ولها جماهير، لكن تبقى الأزمة المالية الطاحنة والارتفاع الرهيب في أسعار اللاعبين وفي الأسعار بتاعة طبعا التجديد وفي شراء اللاعبين حائل. وحتى غير ضيف على كده بقى، انت لما تيجي تلعب ماتش بتعمل معسكر، بتنزل في فندق، الاسعار ارتفعت، بتعمل انتقال ايا كان باتوبيس او بقطار، برضو الاسعار ارتفعت. فمعظم الانديه الشعبيه تعاني من ازمات ماليه وابتدت تختفي شيئا فشيئا. عشان كده كان في الحقيقه مؤتمر مميز جدا اتعمل في رأس البر، وتم بالتعاون بين احدى الشركات الراعيه للسياحه الرياضيه او بتشجع فكره السياحه الرياضيه مع الجمعيه المصريه للاعلام اللي هي كل اعضائها من ماسبيرو هنا، الجمعيه المصريه للاعلام الرياضي المرئي والمسموع. الموضوع كان ايه او التحقيق كان ايه؟ التحقيق كان عن شيء مهم جدا، كيف تخرج الأندية الشعبية من الأزمات المالية وتعود للساحة بقوة. حضر المؤتمر عدد كبير من الأندية، يعني نادي المنصورة، وكان في الأستاذ المهندس مصطفى هندي موجود من مجلس الإدارة. حضر أيضا رئيس نادي بني عبيد الأستاذ مكرم رضوان، رئيس نادي بني عبيد كان موجود. نادي رأس البر الأستاذ وائل الشيرة. أيضا كان موجود نادي نبرو الكابتن أشرف الموجي، هو طبعا كان منصورة وكان مسؤول عن الرياضة ومدير نادي المنصورة ولعب في المقاولين، لكنه الآن مدير الكرة في نادي نبرو. كمان حضر الدكتور أحمد حبوكشة المسؤول عن كرة القدم وعن فرق الناشئين والبراعم في نادي العبور وعضو مجلس الإدارة. والحقيقة كان موجود كم كبير من الأندية وتبادل الآراء. تعال نشوف كده أهم لقطات وبعدها هرجع أعقب مرة أخرى على هذا الحدث وهذا المؤتمر اللي أقيم يوم السبت في رأس البر. بلدنا يا حلوة بالناس الحلوة. الشيء الجميل في المؤتمر انه اللجنه المنظمه للمؤتمر فيها عدد كبير من اساتذه كليه التربيه الرياضيه في الاسكندريه، وده ساعد على نجاح المؤتمر. يعني دكتوره رحاب علي امين مثلا دي في اللجنه المنظمه في كليه التربيه الرياضيه في اسكندريه، الاستاذه الدكتوره ريهام امين حمزه، الدكتور حسام الدين محمد، الدكتوره مثلا مها محمد صغير، الاستاذه الدكتوره دنيا محمد عادل، الاستاذ الدكتور محمد بغدادي، الاستاذ الدكتور عبد الرحمن مجاهد، اسلام الخضري، احمد موسى. كل دول يا جماعه في التربيه الرياضيه ففاهمين برضو الامور ازاي وعندهم خبرات كبيره في مجال الرياضه. انا الحقيقه سعيد جدا بده، وسعيد ان الاعلام يكون له دور. يعني اهم شيء انه الاعلام الرياضي يكون ليه دور. تعالوا نستعرض كده، اقول لكم برضو الصور كده من البدايه نرجع بيها واحكي شويه عن المؤتمر، نشوفها كده من البدايه تاني لو جاهزين. طيب طبعا ده مجموعه من الحضور والزملاء الاعزاء، منهم بالمناسبه مخرجنا ماجد توفي اقصى اثار، احمد وائل وعلمي عطيه الشعر من الاذاعه، وزميلنا احمد بايل بشرف دايما، وده برضه احدى الدكاتره في الكليه
الرياضيه. المنصه الرئيسيه زي ما قلت كان فيها الحقيقه كبير من المسؤولين، مثلا هتلاقوا في اقصى اليسار الاستاذ الدكتور مكرم رضوان، ده اخو بالمناسبه الراحل هرمس رضوان. طبعا هو كان رئيس نادي بيت وتولى المسؤوليه، واتكلم في حاجه مهمه جدا. قال يا جماعه انه لازم الانديه الكبيره يكون ليها دور وتساعد الانديه الصغيره، ولازم اتحاد الكوره يكون ليه وقفه برضه، لانه احنا بالشكل ده هتبقى الامور صعبه. استاذ وائل الشيري برضه كان من الناس اللي حضرت واتكلم على انه النفقات اكتر بكتير جدا من المصروفات. المدير المؤتمر مثلا دكتور حسام برضو من الناس اللي هي شايفه انه الاعلام يقدر يلعب دور كبير جدا في الامر. دكتوره رحاب واستاذه الدكتوره ريهام بذلوا الحقيقه مجهود كبير جدا، وانا مبسوط ان العامل النسائي او العنصر النسائي اصبح ليه تواجد وبيساهم في دفع الرياضه المصريه. يعني انتوا لما تلاقوا مؤتمر والقائم عليه سيده واستاذه دكتوره، ده شيء جميل جدا ورائع جدا. بالمناسبه في اقصى اليسار جنب الزميل باهي برضه الدكتور نبيل عبد الفتاح، ده كان مدير العلاقات العامه السابق والاعلام في نادي الزمالك، وكم كبير الحقيقه من الاساتذه. يعني كمل برضو الصور الكابتن اشرف الموجي والمهندس ايضا مصطفى هندي والنادي المنصوره، والمنصوره نادي من الانديه الكبيره الحقيقه، واحنا زعلانين جدا انه غاب على الساحه بقاله سنوات. كمل يا جماعه الصور. ستار، ايوه طبعا برضو زي ما قلت لحضراتكم ده كان الحقيقه جانب من المؤتمر، وانا طبعا تشرفت ان انا برضو هقول لكم على اهم التصفيات اللي كانت يعني طلعنا بيها. وده برضو مدير المؤتمر الدكتور حسام. زميلتنا علياء اهي في اسفل الصوره، والدكتوره ريهام برضو موجوده، والدكتوره رحاب. وزي ما قلت العنصر النسائي اصبح ليه تواجد كبير، وده زميلنا مدحت الحديدي مدير البرامج الرياضيه في القناه الثانيه سابقا، وزميلنا العزيز دكتور حماك شهو في اقصى اليمين، ومخرجنا انور خليفه، وبطلنا شكري خضر التوني، نجل البطل خضر التوني. كم كبير الحقيقه من الزملاء كان موجود. في كمان زميلنا محمد خليل طبعا مدير استوديو 36. زميلنا محمد خليل، نشوف برضو نكمل باقي الصور نستعرضها. زي ما قلت يعني طبعا مشاركه كبيره، والاعلام لابد ان يلعب دور مهم. مش القصه ان انا اقعد اعمل مثلا ندوات او اعمل اراء وانا لا، لازم يكون عادي. زميلنا محمد خليل كان موجود، والحقيقه برضو كالعاده بيبذل مجهود كبير زي ما بيبذل مجهود كبير هنا في استوديو 36. الاهم الاشياء اللي خرجنا بيها ثلاث حاجات. الحاجه الاولى كان اقتراح الحقيقه كابتن علي مرزوق، وقال اللاعبين اللي رواتبهم السنويه يتعدى ال 50 مليون جنيه، وده اقتراح انا شايف جيد. ايه المانع لو خصص 1%؟ تم تخصيص 1% لصالح الانديه الفقيره. في انديه في ازمه كبيره جدا. 1% هتعمل حاجه؟ تعمل 500,000 جنيه. طب 100 مليون تعمل مليون جنيه، 1% تعمل مليون جنيه، وهكذا. فيا ريت دي حاجه. الحاجه الثانيه برضو اتكلم البعض ومنهم الدكتور مكرم رضوان في موضوع زياده القائم ل 35 لعيب. قال الموضوع ده عامل حمل علينا جدا في المصروفات، احنا ما كناش قادرين على 30 لاعب وعلى قبل كده 28 لاعب، ليه ما نرجعش نشجع الناشئين ونعمل 25 لاعب في القيد في القوائم ونفتح القائمه للناشئين. وطبعا الدفع بالناشئين ده برضو من التوصيات. الحاجه الثالثه الانديه الشعبيه. الانديه الشعبيه يا جماعه اللي عنده مقر ده انا بشوف انه كنز. ليه؟ لانه يقدر يستفيد بالنادي ده، يعمل فيه اصلاحات اجتماعيه، يجذب الاعضاء، يزود عدد الاعضاء، وياخد رسوم انشائيه. بمناسبه الاعضاء والرسوم الانشائيه، احنا كنا هنا طالبنا وقلنا انه حل ازمه الزمالك، وكنت انا اتكلمت في ده شخصيا قبل كده، كانت هو بدء العمل وسرعه العمل في فرع 6 اكتوبر. بدا النادي العمل فرع 6 اكتوبر. اليوم كان قرار او امس من وزاره الاسكان بسحب الارض من نادي الزمالك. الحقيقه ده كان صدمه لجماهير نادي الزمالك ولا الاداره ولا الاعضاء، لانه الزمالك بيمر بضائقه ماليه صعبه جدا. يعني يكفي ان انت تعرف انه الزمالك تقريبا المورد الوحيد اللي متاح ليه الوقت الاشتراكات السنويه تجمع كام؟ لا يتجاوز 90 مليون جنيه. طب مصروفات النادي كام؟ انا بقول لكم لا تقل السنه دي هتطلع مش اقل من 3-4 مليار. مش اقل من 3-4 مليار.
انتم متخيلين؟ فكان الاعتماد على نادي 6 اكتوبر، وكان الاعتماد على تسويق العضويات، لانه العضويات كانت بتتعمل ب 300,000 جنيه، وكان الاعتماد على انه ممكن يكون في بوتيكات تسويقها، الاعتماد على ملاعب حتى تخف الضغط عن الملاعب اللي كانت موجوده في مقر النادي في جامعه الدول العربيه وهكذا. فانا اتمنى ان الامور يتم احتوائها. اتمنى انه طبعا نادي الزمالك نادي له شعبيه كبيره وعنصر وقطب هام جدا للرياضه المصريه، ومفيش كره قدم يا جماعه من غير اهلي ولا زمالك. اذا الزمالك حصلت له ضائقه ماليه كبيره وخرج من المنافسه وابتعد فهتبقى مشكله. الاهلي نفس الامر، ودخل معاهم كمان بيراميدز. كل ما ترفع قاعده المنافسه بيبقى رائع، كل ما يكون عندك دربيات وبطولات وفرق تتنافس القاعده كبيره بيبقى افضل. لما بيخرج نادي شعبي من المنافسه بتبقى مشكله كبيره جدا. اتمنى انه الامور يتم احتوائها، اتمنى انه توفيق للاهلي وللزمالك ولبيراميدز. قبل ما نختم تعالوا نشوف مع بعض اهم العناوين والمانشيتات